مع الصحيحه. نتمنى تكونوا بخير على خير. هذه هي القناة ديالي الرسميه، دابا نصور لكم في هذه القناه الاولى ديالي مشات ليا، نتمنى تطلع لي احسن من الاخرى. اهم حاجة في هذا الفيديو المفاجاة اللي كنت قلت لكم عليها، فاش جاني حتى زميت فمي هاد الوقت كامل وما بحث لكم حتى شي حاجه. ما كتعرفوا انا جيت الامارات دابا راه اكثر من 3 شهور وانا جالسة في الامارات. انا كنتسنى في هاد النهار يجي باش نشارك معكم الفرحة ديالي. درت الاقامة ديالي هنا في الامارات الحمد لله. المفاجاة اللي بغيت نهضر لكم عليها بانني غادا نستقر ان شاء الله في الامارات. ودابا غادي ندوزو للمفيد في هذا الفيديو، غادي نوريكم الدار اللي كريت هنايا. وصراحة شكرا بزاف الناس اللي وقفوا معايا، الاصدقاء ديالي الحقيقيين اللي وقفوا معايا، لا هناء مسكينه لا ورده، شكرا لهم من القلب معايا، عمرني ننسى الخير ديالهم، كانوا ساندوني. كنت واحد الوقيته اللي كنت انا محتاجه لشي واحد وصراحة لقيتهم هما في جنبي، كنبغيكم بزاف، وحتى الاصدقاء ديالي اللي ساندوني. المهم ما عرفتش هاد الخبر اللي غادي تسمعوه واش غادي تفرحكم ولا لا، نتسنى غير الوقت المناسب باش نشاركها معاكم. صراحة كنت ديك الساعة باقا ما لقيتش الكرا وكنت باقا تالفه. نتوما عرفتوا البنات نهار جيت الامارات كانوا جاوني بزاف الاعلانات، جاوني بزاف ديال الفرص. صافي فاش مشيت لكوريا كان خاصني ضروري انني تكون عندي الاقامة، الفيزا ديالي سالت ليا ديال السفر، صافي هي فاش قررت انني ندير الاقامة. ودابا غادا نخليكم مع الفيديو باش تشوفوا الدار كاملة. بسم الله. شوفوا هذه هي الدار. المهم هنايا كاينه الصاله وهذا هو المطبخ، كوزينه. انا غادا نوريكم داكشي بالتدقيق، دابا غير كنصور لكم قبل وغادا نصور لكم بعد. لقيت الطابور الكراطه، هادو ضروري غادا نحتاجهم هما الاولين. البنات مازال غادا نخرج غادا نشري داكشي اللي خاصني، بحال هكا coffret ديال الناموسيه، الغطاء، الماعن اللي خاصيني. هنايا كاينه الماكينة ديال الصابون وحتى النشاره. البنات راه انا اول وحده غادا نسكن في هاد الدار، يعني باقي ما دخل لها حتى شي واحد قبل مني. عندي الثلاجة، شوفوا هنايا راه كاينين الماعن، ولكن انا خاصني ضروري نشري الماعن اللي خاصني نشقى بيهم. دابا غادي ندوز باش نقاد هادشي كامل. شوفوا الحوايج نهار جيت انا للامارات بغيت نعرف مين جاوني هادشي. انا كنت جبت هاد الباليزه وهادي، شوفوا تبارك الله. اول حاجة جاتني سهلة نبدا بها هي الماكياج، نستفو هنا في هاد المجوره باش نبدا نحيد عليا، وغادا ندوز للحوايج حتى هما غادا نطويهم نستفهم باش نحيدهم عليا. الا شفتوا الدار باقا فيها الغبرة، خصني كامل هادشي كامل نمسحو. شوفوا حتى لهيها هنا خصني هادشي كامل نمسحو. عرفتوا هاد الحوايج اللي خديت ديك النهار من SHEIN غادي ينفعوني. المهم انا كنت باغا نتقدى بزاف ديال الحاجات حيت SHEIN رخيصة، فيها مثلا داكشي ديال الديكورات ديال البيت. شوفوا هاد المراية حتى هي كنت خديتها من SHEIN، شوف شحال كتجي زوينة. الا قلت لكم الباليزه ديال كوريا من نهار جبتها من كوريا، من نهار جيت من السفر ما قربتش ليها. عرفتوا البنات انا باقي غادا نشارك معكم المنتجات. عرفتوا هذا واعر، هذا ماسك زوين ديال الوجه. كنطوي في الحوايج مع راني كنطوي كنقاد. هذا المجر حتى هو استفدت فيه، مازال عاوتاني. شوفوا هذا les masques ديال الوجه. ودابا جيت خديت Sanicroix والتيد، وحتى هذا المعطر ديال الجو، وغادا ناخذ فيه حتى الخضرة، فيه كلشي. غادا ناخذ غير شي حاجات قلال، داكشي اللي خاصني اليوم غادا نقضي به. دابا يلاه جيت للدار عرفتي سخفت صراحة. نوريكم داكشي اللي خديت من كارفور. خديت غير هادشي، قلت حتى الغدا ناخذ داكشي كامل اللي خاصني. هاد الطباصل لقيتهم رخاص وزوينين، حتى هما خديتهم حيت خاصني طباصل هادشي باش نتصح. دابا جيت نتقدى داكشي اللي خاصني. هذا كارفور، هذه واحد البلاصة فيها واحد المول. عرفتوا البنات هذا المول déjà كنت جيت ليه انا وورده، كنا تقدينا منه شحال من مرة، ولحسن الحظ لقيت وحدايا يعني ما كاملاش يعني 5 دقائق بحال هكاك. ناخذ داكشي اللي خاصني، وانا ضروري خاصني الماعن، ولكن ما غاداش ناخذ البنات داكشي بزاف، غادا ناخذ حاجة وداكشي غير قليل، يعني ما غاداش نكثر. شحال زوينة خديتها، هذه غادا نحتاجها. المهم هي اول حاجة خديت. خاصني مقلة ديال البيض، غادا ناخذ غير مقلة صغيرة، ما عرفتش واش ناخذها. اصلا انا بغيت نطيب فيها الكفتة، البيض. هذا غارق، غادا ناخذ هذا المربع هذا. so هادو انا بغيتهم ندير فيهم غير اللوز والكركاع. هذه انا جالسة كنتقد. سلام، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ زيدوا تبعوني تبعوني، راه باقي تتابعنا شلا. ناخذ هادو صغيورين، فرشيطات، ناخذ ثلاثة ب 16 درهم. او سكتو، هادو غادي ناخذ وحده. تقوليش ليا شيماء شنو غديري فيها؟ هاتي هادو، ما دير العصير دياش، غادي ندير فيهم الورد. شوفوا دابا هادشي اللي خديت، بان ليا داكشي اللي كتبت ما خديت منه والو. انا نسيت هادو ديال العطريه، كاع ما عندي. المهم انا باقا كنتقدى. راني خديت الشبكة ديال اللي كيستفوا فيها الماعن. ناخذ هادي، ناخذ هادي. اللي جيت ليها في داك الشيء ديال الشموع. كيعطيو الريحه، غادا نخليهم في الطواليت بحال هادي. واو على ريحه فيها. ناخذ حتى هادي ديال الخزامه. كندير البخور، déjà شاريه، انا déjà شاريه البخور، حتى هو ريحته زوينه. الطواليت، حيت العلاقات، وانا محتاجه العلاقات حيت عندي البلاكار كامل فيه العلاقات. غادي ناخذ بشحال؟ 10. انا خصني 20 علاقه. ناخذ هاد. شوفوا انا راه مرا ديال الدار، هما يعاونوا على الزمان. فوطات ديال الحمام، ولكن ما غاداش ناخذهم من هنا. انا بغيت هذوك اللي كتكون الكبيرة والصغيرة والمتوسطه، غير باش نتغطى بها، غير باش نقضي بها، حيت صراحة ما عنديش الغطا. حتى هذا الحاجة الوحيدة اللي كنعرف ندير هي البيض. ناخذوها، نجي ناخذوها. ناخذ هادي، حتى هادي، حتى هادي مزيانه. ناخذ حتى هادي. طيشت الحك. تقريبا راني ساليت، بقى ليا غير الخبز. غادي ناخذ غير الخبز صافي. كنحس براسي عييت. ناخذ هذا كرواسه تحت الماء. عرفتوا تضحكوا عليا. شوفوا القريعات قديدات خديتهم باش نبقى نشرب الماء بزاف. شوفوا حالتي. الحوايج ديالنا فين خليناهم؟ في الباقي هما هادو التقديه ديالنا، ولكن هاد الورد ما عرفتش شكون اللي حطوا ليا. كنحس براسي دابا كنستف هادشي اللي خديت. خفت غير هادشي يتهرس ليا. خديت هادشي، قلت غير تقديت غير شوية. دابا المشكل اش جا ما يوصل معايا هادشي؟ شكون اللي غادي يعاود معايا هادشي؟ بزاف عليا الزيت، كنت غادا ننسى الزيت. قلت ليه help me وغادي يعاونني، حيت كاينه ديك الهوده، خفت غير نهود تلقى راسي في السطات ولا في السوالم. ظريفين والله الا ظريفين هاد الهنود، الله يسهل عليا يا ربي، امين. yeah no thank you. عرفتي مسكين بغى يعاونني، ودابا انا راه ما كرهتوش يعاون، ولكن انا ما عنديش فلوس، كنخلصها ب la carte، وبقى فيا مسكين. داكشي علاش قلت ليه فينا الطاكسي، ويقول لي بقي غادا نيشان. قلت لي واخا ندي معايا الكروسه، قال لي ماشي مشكلة، من الطاكسيات فين كاينين لهيها. كان بغى يعاونني، حس براسي درت شي انجاز اليوم. وصلت دابا عند الطاكسيات، غادي ناخذ طاكسي. طاكسي، غادي ناخذ طاكسي البنات حتى نوصل للدار ونكمل معاكم. وصلت دابا، غادي ندوز نقاد هادشي، كل حاجة غادي نديرها في بلاصتها، والحوايج اللي ما قدرتش نقادهم غادي نخليهم حتى الغدا. الصراحة دابا راه عندنا 12:30، يعني فات الحال. المهم غادي نستف داكشي اللي قديت عليه. المهم وغادي نخدم حتى الثلاجة حتى. وهذه البنات اللي خديت شحال زوينة، باخره غادي نحطها هنا. وهاد الكاس اللي قلت لكم غادي ندير فيه الورد، راه درت فيه هاد الوريدات، كنت خديتهم من تيمو شحال هذا. دابا غادي نحط داكشي اللي غادي نقاد حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نقاد الماعن كل حاجة في بلاصة. اما دابا غادي ندوز غير التقضيه، غادي نقاد نحيد هذا، حيت شحال من حاجة غادي تخسر لما درتهاش في الثلاجة. فقت. المهم غادي نكمل الجميع ديال الدار. هادشي كان كامل مدربس، ستفت داكشي اللي خاصو يتستف، وهادشي خاصنا نشري شي حاجة بحال هكا. عرفتوا البنات هادوك القبيطات باش نحطهم فيهم. شوف شوف على روينه، هادشي كامل غادي نجمعو. الماعن البنات البارح عرفتي عيت، ما قديتش كاع نكمل هادشي ديال الجميع. صافي غادي نقاد الماعن نستفهم حتى هما. شوفوا كيفاش جاو زوينين. ستفت الماعن داكشي اللي شريت البارح ستفتو هنايا. المهم هادوك الكيسان راه déjà كانوا. هذا درت فيه المعالق والماس، هذا درت فيه التقضيه. باقي هادشي كامل غادي نقادو. هنا درت الماء. هي البلاصة اللي جينا ليها باش غادي نكمل داكشي اللي خاصني. هاد البلاصة راه قلت لكم فيها شوية رخيص. شوفوا هادو ديال العطريه لقيتهم 27 درهم. هذيك ديري فيها الحلوة وداكشي. انا نبغي ندير فيها اللوز ولا التمر، رخيصة 27 درهم حتى هي خديتها. حتى هادو ديري فيهم شلاضه، ديري فيهم حتى التمر. كاين داكشي اللي خاص بالجفاف، داكشي الفوطات ديال الكوزينه، داكشي ديال الحمام. هادشي اللي خدينا، جينا نكملوا داكشي اللي خاصنا. شوفوا اشنو خديت. خديت هذه كتحطوا فوقها shampoing، bain douche وحتى الفوطات. شوفوا لقيت خمسة الفوطات، شوفوا الثمن ديالهم ناقص. هاد الناموسيه شحال زوينه، انا بغيت coffre-lit بحال هكا يكون. ناخذ داكشي المهم. خديت حتى الجلدة، قالت لي ورده حتى ما عنديش الباني ديال الحمام، عندي غير دوش عادي. مازال كنتقداو صافي. دابا عرفتوا البنات هادو راهم مخدات. شوف هانتو، شوفوا كيفاش كيوليو. خديت حتى بانطوفه. هذا هو ال coffre-lit اللي خديت. دابا غادي نمشي ناخذ غير وساده صغيرة ديكور داكشي فوق الناموسيه وصافي غادي نمشيو للدار. وهادشي شحال زوين، هادشي شحال كيحمق والله. انا كيعجبني هادشي، في اخباركم ولا كيعجبني هادشي ديال الديكور. نوريكم الشكل النهائي ديال البيت. شوف ما يمكنش ما يعجبكمش. المهم راه كان déjà كان عندي واحد اخر ودرت هذا اللي خديت معاكم. البنات انا ما كنتش عارفه المقاس ديالو، سبحان الله. شوفوا جا عبار. اما بالنسبة لهذا المجر راه كبير تبارك الله، هز ليا. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نقاد معاكم هذا المجار وهذا الشيء ديال الميك اب. وخاصني بحال هادو، ما عرفتش واش نطلبهم من شي ان حيت كيكونوا رخاص ولا ناخذهم. كاينه واحد البلاصة هنايا رخيصه، ناخذ بحال هادو باش نستف فيهم كاع داك الماكياج وداكشي اللي عندي. شوفوا هنايا البلاكارات راهم عامرين. الحمام. المهم هذه درت فيها les produits ديالي صافي. شوفوا هاد الشميعات شحال زوينين خديتهم. هنايا درت شي شوار غير حتى هي اللي خديت، حتى هي جات زوينة. هذا هاد المراية صافي. هذا هو الحمام. دابا المراية راه ماسحه، هذاك الشيء علاش كتبان هكاك صافي. اما بالنسبة لتحت درت هذوك les produits اللي ما كنستعملهمش دائما، خشيتهم لتحت. بالنسبة للكوزينه هي هادي. المهم هادو هما الماعن. الصراحة بزاف ديال الماعن، خديت داكشي اللي غادي نقضي به. هادو هما الماعن دابا يلا غسلت. هذا الصالون اصلا كان مفرش، عندي حتى هي كانت خديتها من شي ان.